إيه كي لاحوك من طيارة كيفاه؟ الخلعة ولا؟ والله ما تحس حاجة، تحس غير الكتبي كي يجيك من اللورا وراي على وجهك، اظنك بينهم poubelle هابط من ال cinquième. وين ال cinquième كثر. ما تحسش، قصدك يعطيك la chance هذيك est-ce que تنقز ولا لا. إيه. Frappe directe، ثم خارج forcé ولا اخرج منها بارادتك خير لك. ومن بعد؟ طاح في دار الجيران كيفاه؟ هذاك انا طحت فوق حوش يا اخي، فوق هذاك. اقسم بالله شفت منا جيت على البلابيطه، كاينين واحد ديار مساكن دايرين في وسط جنانات، وكاين جنانات تما في الغيب. إيه. دخل كاين واحد شغل ديار هكا تاع بدو روحل. إيه. طحت فوق زانقل تاع دار، فهمتني، وكلاب بطاري عاوز عندهم، خرجت عزوزه تزغرت واجي مشي نلصق لها الحاجة علي، لا بالك الله. والعجوز على تزغرت. إيه، تشوف العسكر زعما شغل فرحانة باللي كاين الامن والاستقرار، هي مسكينه.